جوج الاشخاص، كلفوا اربعة ديال الاشخاص تيهدوني بالقتل باشياء اخرى. جوج من ذاك اربعة تعرفوا وقالتهم شركة ميديتال، وعطات الاسماء ديالهم وعطات الارقام ديال ورقة التعريف ديالهم، وعطات حتى المثل منين كانوا تيعيطوا لي. اسمع يا سيدي، اسمع سيدي الوزير المحترم، بصفتكم الساهر على احترام القانون وانصاف المظلوم، فهاد الجوج ديال الاشخاص ما استدعتهمش المحكمة الموقره، ما استدعتهمش نهائيا. شكون اللي استدعات؟ استدعات جوج ديال المتهمين اللي ذكرتهم انا في الملف الاول ديال الشرطة القضائية، والجوج الثانيين اللي ذكرتهم شركة ميديتال، واللي كان خص المحكمة الموقره تعيط لهم. بالاسف بالاسف بالاسف، اقول بالاسف واكرر بالاسف، ما استدعتهمش نهائيا وخلاتهم à part، وما غادي تستدعيهمش نهائيا. علاش ما غادي تستدعيهمش؟ لان لا استدعاوهم هادي يقولوا لهم واش تعرفوا هذا الشخص، هادي يقولوا لهم لا. اذا هنا الشرطة هادي تعرف شكون هما الناس اللي كلفوا هاد الشخصين باش يأذيوني وباش يهدوني. والتهديد على سيدي اكثر من الارهاب، اقول اكثر من الارهاب. تنظن فهمتيني مولاي، تنظن فهمتيني وفهمتيني وفهمتيني. اذا خصك جوج نعيطوا لهم، تعيط لهم الشرطة القضائية وتسولهم اشكون هما الناس اللي صيفطوهم باش يهدوني. غادي نقول لك تصلى تحرمت منها، تحرمت باش نخرج من المسجد، وعندي التسجيلات الكاملة.